الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله نواصل حديثنا حول آية البر، الآية الجامعة لخصال الخير التي قال عنها العلماء تضمنت 16 قاعدة من قواعد التصور الإسلامي. وقفنا عند قوله تعالى: وآتى المال على حبه. بين ربنا مواضع إيتاء المال، لمن نعطي المال. فقلنا طبعا أن إعطاء المال للمحتاج، فمن هؤلاء المحتاجون بدأ ربنا يفصل فيهم فقال: وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. أول صنف: وآتى المال على حبه ذوي القربى، هم الأقرباء، الأقارب، ذكورا كانوا أو إناثا، أقارب أم أباع. وطبعا كما يقول العلماء أطلق ذوي القربى، يعني قال ذوي القربى بدون تحديد، ولكن طبعا الفهم يبقى في وصف محذوف تقديره يعني ذوي القربى المحتاجين، لأن احنا بنقطع على حسب الحاجة، فيبقى ذوي القربى المحتاجين. طبعا مشهور ومعروف كلام النبي صلى الله عليه وسلم إن لو في اثنين محتاجين، قريب وغريب، إلى من تعطي؟ القريب، لأنه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة على المساكين صدقة، وعلى ذي الرحم يعني المسكين صدقة وإيه؟ وصلة، يعني يبقى عملت اثنين. لذلك بوب الإمام البخاري، يعني وضع عنوانا: باب إذا وقف أو أهدى لقريبه. وذكر حديث سيدنا أنس، موقف سيدنا أبي طلحة الأنصاري لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن أحب الأموال، إن أحب أموالي إلي بيرها وإني جعلتها صدقة لله ولرسوله. فقال النبي: أرى أن تجعلها في الأقربين، إن هم أولى الناس بالمعروف. في حديث جميل أوي سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مسند الإمام أحمد بيقول، خد بالك من الحديث ده بقى، يا سلام بقى القريب هو بقى اللي تديله كمان، هو أجمل قريب وأفضل صدقة. قال النبي: أفضل الصدقة على ذي الرحم الكاشح. يعني إيه ذي الرحم الكاشح؟ ذي الرحم اللي هو القريب، الكاشح يعني الذي يطوي كشحة على العداوة. الكشح اللي هو الباطن، يعني القريب الذي يضمر لك العداء ويضمر لك العداوة، وأفضل مكان تضع فيه الصدقة. يا الله، شاف الكلام؟ شاف كلام سيدك النبي؟ شاف المعاني اللطيفة؟ أفضل الصدقة على من يا رسول الله؟ احنا عارفين على القريب، مشهورة دي، بس الحديث بتاع مسند أحمد ده أضاف وصف دقيق وعجيب وغريب: ذي الرحم الكاشح. يعني ايه الكاشح يا رسول الله؟ طوى كشحة يعني باطنة، يعني ايه؟ يعني لئيم، انت تبذل له الخير والنفع وهو يضمر لك العداء والكره والبغضاء. هذا احسن واحد تضع فيه الصدقه. يا الله، قالوا ليه؟ قال العلماء: لان فيها يعني صله للرحم ومحاربه للشيطان. لان الشيطان يقول لك ده شوف يعني بتمدله بالخير وهو بيمدلك هو ده كلام الشيطان بقى. فالرسول يقول لك اقطع على الشيطان ويدي لمين؟ للي بيكرهك من الاعداء. ودي افضل صدقه، يعني افضل الصدقه على ذي الرحم الكاشف. صليت على سيدنا النبي
يبقى بدأ بذوي القربى، لأن طبعا عشان زي ما احنا قلنا هم أقرب، أولى الناس بالمعروف، فالأقربون أولى إيه؟ بالمعروف. طب وبعدين واليتامى، طبعا اليتيم معروف زي ما احنا قلنا، يعني من فقد في البشر من فقد والده، وفي البهائم من فقد مين؟ أمه، لأن القصة هي قصة العائل. يعني فاللي بيسأل وبيشتغل هو في البشر مين؟ الأب ولا الأم؟ اليوم الأم صليت على سيدنا النبي. طبعا اليتامى العلماء بيسألوا برضه، اليتامى ما لهاش وصف، بس برضه يبقى اليتامى المحتاجين. وإن كان بعض أهل العلم قال والله يعطى اليتيم ليتم حتى وإن كان غنيا. الله قال ليه؟ قال له إن يكفي فيه مشكلة اليتم، يعني اليتم نفسها مسكنة حتى وإن كان غنيا. وبعضهم قال لا، اليتيم يعني إن كان غنيا خلاص، لأن الأصل الاحتياج. وبعدين والمساكين، طبعا قدم اليتامى على المساكين، لأن اليتيم لو محتاج طبعا بيبقى فيه مشكلتين، مشكلة اليتم ومشكلة الاحتياج، إنما المسكين عنده مشكلة المسكنة فقط. يبقى الأولى مين؟ اليتيم. طبعا زمان النبي لا يتم بعد احتلام، يعني اليتم آخره الإيه؟ البلوغ، لأن لو كان اليتيم بعد الاحتلام يتيم يبقى تقريبا كل أو غالبية المسلمين إيه؟ يتامى. طب المساكين معروفين معاه ولا يكفي، يعني عنده دخل ولا يكفي، يبقى ده مسكين. يا عم ازاي عنده دخل ولا يكفي؟ قال شوف ده في سورة الكهف، وأما السفينة فكانت إيه؟ لمساكين يعملون في البحر. فعندهم سفينة وسماهم إيه؟ ياما ناس بقى كده يعني فاتحين يعني مصالح ومكان للرزق وهو مسكين، لأنه ما يعرف يدير حاله، أو زي ما سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يعني جاءه رجل يعني كان تاجرا وما بيعرف يتاجر، كل الناس تضحك عليه فيتسبب في خسارة. فأولاده جاءوا به إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فالنبي بيسأله يعني لماذا تتاجر وأنت يعني إيه؟ يعني لا تفهم في التجارة أو الناس تضحك عليك. فقال أحبها يا رسول الله. ربنا كان بيحب التاجر، يا عم أنت ما أنتش عارف، فهو بيحب التجارة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبايعت ماشي تاجر براحتك، بس إذا تبايعت يعني عند البيع والشراء فقل لا خلابة. يعني إيه لا خلابة؟ يعني لا غش ولا خداع. لا خلابة معناها إياك أن تظن أن أنت لما بتخدعني أنت بتخدعني، أنت لا تخدعني وإنما تخدع من؟ الله. فشوف النبي اداله يعني الكارت اللي هو يتعامل بيه مع الناس. بس طبعا دلوقتي لو قلت له ربنا موجود، مش انا بقى ده خلافه يا اخي الله، لو قلت له بقى النبي حتى موجود بقى خدعك. صليت على سيدنا النبي. فده كان ايام سيدنا النبي. شوف جمال، يعني يقول اذا تبايعت فقل له فكر الراجل بس ما ينفعش يخدعك وهو مش هيخدعك. انما طبعا دلوقتي الامر مختلف. صليت على سيدنا النبي محمد. فربنا بيعدد هو المصارف اعطاء المال، يبقى ذوي القربى واليتامى والمساكين وايه؟ وابن السبيل. ابن السبيل طبعا اللي هو المسافر المجتاز المر على بلد غريب، سمي ابن السبيل، السبيل اللي هو الطريق، فهو جعل ابنا للسبيل لملازمته اياه، كما ان الولد يلازم مين؟ أمه. الولد يلازم أمه، فهو كمان ملازم الطريق في السفر طبعا، فكأن السبيل الطريق أمه. دي مشهورة في لغة العرب، يعني يقول لك للطير اللي على طول في المية يقول لك ابن الماء، ويتكلم على الواحد الشجاع بتاع الحرب ده اللي هو عايش في النار يقول لك أخو الحرب. فدي معاني بلاغية يعني معناها الملازمة. فابن السبيل اللي هو المسافر. طيب نفترض إن مثلا واحد مسافر وانقطع به البلاد، قال ده يعطى. لو احتاج يعني في السفر قال يعطى، وإن كان في بلد من أغنى الناس. شوف جمال الإسلام، يعني لو كان في بلد من أغنى الناس ولكن انقطع به الطريق واحتاج الدين. طب سألوا العلماء سؤال، قالوا طيب عندما نعطيه
في السفر عشان هو محتاج فقير، طب لما يرجع البلد وهو من أغنى الناس هل يرد ما أخذ ولا ما يرد ما أخذ؟ قال العلماء لا يرد ما أخذ. قالوا ليه؟ قالوا لأنه لما أخذ كان مستحقا له. هو لما كان واخده كان مستحق ولا مش مستحق؟ مستحق. ولما تكركبش عليه بقى ما تضمن ظروفه فما يبقاش عليه دين، هو بقى عاوز يتصدق هو أو يكافئ يعني الثواب، ده أمر خاص به. طيب هل المنشئ السفر، طب ابن السبيل ده اللي هو سافر، يعني هو سافر خلاص وحصلت له ظروف في السفر، طب حكم منشئ السفر يعني ايه منشئ السفر؟ اللي هو لسه عاوز يسافر، يعني هو لسه في البلد بتاعته اللي هي موطنه وعاوز يسافر، هل يعطى ولا لا يعطى؟ طبعا ابن السبيل ده له مصرف في الزكاه. قال في خلاف بقى بين العلماء، بعضهم قال يعطى ولكن ليس من مصرف الزكاه، اما يعطى من مصارف الصدقات اللي هو محتاج فتديله. وبعضهم قال لا يعطى برضه من ايه؟ من مصرف الزكاه ويعامل معامله الايه؟ ابن السبيل اللي هو سافر وانقطعت به الطريق. يبقى وابن السبيل وبعدين والسائلين. مين هم السائلين بقى؟ اللي هو سأل له حق. طبعا الحديث كما ورد في سنن ابي داود قال صلى الله عليه وسلم للسائل حق ولو جاء على فرس. طبعا حاجه غريبه وعجيبه. الاحاديث اللي هي لها علاقه بالاخلاق، بعض اهل العلم كده، بعض الناس مش عايزين بقى نتكلم عشان ما نزعلش حد، الحديث اللي هو له علاقه بالاخلاق يقول لك ضعيف، ويقول لك ده من روي الوجوه من الطرق وضعيف وضعيف وضعيف، وتيجي في حديث بقى مثلا بيتكلم في حاجه يعني ايه؟ شكليه وظاهريه، ويجيب لك 100 طريق ان هو صحيح يا سبحان الله. فتيجي الحديث ده بقى الغالبيه يضعفه، وطبعا ابن عبد البر والعلماء قبل كده قالوا ضعيف ماشي، بس واحد زي الحافظ العراقي مثلا، الحافظ العراقي ده استاذ ابن حجر. يعني تخيل لما يكون استاذ ابن حجر، حاجه ضخمه جدا في العلم، يعني قال سنده جيد، خلاص يعني الموضوع منتهي والمعنى صحيح. للسائل حق وان جاء على فرس، يعني ولو كان غنيا، يعني لو ظهر عليه الاكرام اديله. حتى بعض اهل العلم فسروا قال وان جاء على فرس يعني اكرم الفرس حتى واديله العلف، يعني مش ليه فقط. الفعل هي طبيعه النفس بقى، في نفس كريمه فتقبل الكلام بسهوله كده، وفي نفس عزك الله يعني كما سنرى يعني فيما بعد، هي نفس هي عاوزه اي مخرج. فايه المخرج دلوقتي؟ يقول لك كثره السائلين وانتشارهم في الشوارع، واللي هو بقت مش احتياج، بقت تجاره، وده فعلا واقع. بقت واقع واستغلوا، ده كلام واقع. بس النبي لما قال للسائل حق وان جاء على فرس، هو بيعلمنا معنى العطاء. زي ما سيدنا عمر بن عبد العزيز عمل كده، كان يبعث المال بتاعه مع العامل او الموظف اللي هو هيوزع له الصدقه، فيقول له تبعثني الى قوم لا اعرفهم فيهم الغني وفيهم الفقير. الرجل زعلان وغاضب، ليه؟ هو يريد ان يتاكد من موضع الصدقه اللي اخذها يستحقها ولا ما يستحقها. فبقول له انت ترسلني الى قوم ما اعرفهم فيهم فقير وفيهم غني، لانه ما يعرفهمش. يعني هدي لمين؟ ممكن ادي الفقير يطلع غني وهكذا. فقام سيدنا عمر قال له ايه؟ قال له كل من مد يده فاعطه. لا اله الا الله، يا الله، يكفي انه مد يده، حتى ولو كان غني يبقى كفايه عليه. طب افرض ده انت عارف ان اللي بيسال ده مثلا، او زي ما انا بحته بقى التجاره بالسؤال، قال لك ذكروا بحرمه السؤال، ان من سال اموال الناس تكثرا. في واحد كده بيستكتر اموال اللي هو مش محتاج، بس يقول لك هو ده عنده ملايين، طب ما يدينا، ده عنده ملايين. بتحصل ولا ما بتحصلش؟ بتحصل.
قال ذكروا بحرم الدين. النبي بيقول ايه؟ من سأل أموال الناس تكثرا، يعني مستكثر أموال الناس، فإنما يسأل الناس جمرا. يبقى بيسأل ايه؟ جمر. يعني فمن شاء استقل ومن شاء استكثر. عاوز تاخد جمر نار يعني كتير اسأل، عاوز تستقل ما تسأل. وطبعا كما قال النبي المسألة تأتي يوم القيامة كدوح وخدوش وكلوح تلفح وجوههم النار وهم فيها ايه؟ كالحون. خدوش زي يعني عزك الله خطاف من الحديد لما يخدش كده. فشوف اللي متعود السؤال بدون احتياج، كل سؤال كأنه خطاف يقطع لحمه. كما قال النبي لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس في وجهه قطعة لحم. يجي يوم اللي ما عندوش وجه، مالوش وجه، تساقط لحمه. فالكلام ده كله قال الفقير اللي هو بيسأل للغني بقى اللي هو مش محتاج. بس لما النبي قال خد بالك الحته دي، للسائل حق وإن جاء على فرس، هي حساسية الإسلام. أنت تخطئ، ربما يكون فعلا اللي سائل محتاج. هتعمل إيه؟ تعمل إيه يوم القيامة؟ لو كان اللي سائل محتاج هتقول له يا رب النصابين كتير، أيوه فعلا وده عاوزها، بس المخرج منها إيه بقى؟ قال لك ولو بشق تمرة. يا الله، يعني ايه ولو بشق تمرة؟ يعني اديله اي حاجة، يعني عود نفسك على العطاء ولو شيئا يسيرا. او كما قال القرآن واما السائل ايه؟ فلا تنهر. يعني رد جميل كده وبأدب وباحترام، عشان ايه؟ ربما يكون محتاج. صلى الله عليه وسلم النبي يبقى ده هو السائلين. يبقى والسبب الاعطاء في السائل انه سأل. يعني تقول لي ايه سبب الاعطاء؟ انه سأل، فيكفي في ذله انه هو سأل. انت عاوز ايه بقى اكتر من كده ذل؟ مش مد ايده. قال لك يكفي في اعطائه. صلى الله عليه وسلم النبي. طبعا هو في الرقاب طبعا اللي هو يعني فك الرقاب، ودي طبعا ما عادتش موجوده، وإن كان كثير من الرقاب الآن يعني أرهقتها العبودية بإيه؟ بشتى النواحي. صلى الله عليه وسلم النبي. شوف يغير الأسلوب، يبقى مشي على نهر، لأنه وفجأة وأقام الصلاة وآتى الزكاة، وفجأة يرفع والموفون بعهدهم. ده جمال القرآن البلاغة بقى، بينوع شوية يرفع شوية ينصب، عشان هو بيخاطب والحديث طويل 16 قاعدة، فما ينفعش يجيب ال16 قاعدة على نفس النهج ونفس اللغة. فشوية يقول لك اهو وآتى المال على حبه، بدأ كل فعلها ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وبعدين وأقام الصلاة وبعدين والموفون بعهدهم. الله سبحان الله، بلاغ عشان يجذب انتباه السامع. شوية طالع شوية نازل، رفع نصب فيجذب انتباه السامع، لأن الحديث إيه؟ طويل في إطلاق، فحتى لا يحدث ملل بيغير في القواعد اللغه العربيه. طبعا الجاهل يقول لك ده خطا، ده ازاي يعطف مرفوع على منصوب؟ هو مش فاهم بقى، هو مش فاهم القصه. صلى الله عليه وسلم النبي. خد بالك من حته واتى الزكاه، مش هو كان بيتكلم دلوقتي قال واتى المال على حبه، وبعدين يقول واتى الزكاه على الله. هنا بقى بعض العلماء قال اسمع، هذه الآية دليل على أن في المال حقا سوى الزكاة. في حق تاني في مالك غير الزكاة. قالوا ليه؟ قالوا لما هو قال وآتى المال على حبه، وبعدين قال وآتى الزكاة، يبقى المال المعطى في الأول غير المال الثاني، لأن العطف يقتضي المغايرة. صلى الله عليه وسلم النبي. يبقى وآتى المال على حبه يبقى للصدقة. طبعا هو آتى الزكاة دي الواجبة. طبعا التانيين قالوا لا، ما في، نسخت الزكاة كل حق،
يعني الزكاة نسخت كل حق. الناس هتفرح ايه بقى؟ خلاص انا اطلع زكاة مالي خلصان. طيب والآية دي قال لك في الأول بيبين مواضع الإعطاء، وهنا بيبين فرضية الزكاة. بس خد بالك كده في خلاف بين العلماء في المال حق سوى الزكاة ولا لا؟ يعني أنت زكيت طلعت الزكاة، تطلع واجب بعد كده ولا ما تطلعش؟ خلاف. بس لا خلاف، اسمع، لا خلاف أن المجتمع لو كان في فقر أو في حاجة أو ضرورة لا خلاف إن لازم تطلع، حتى لو لم تعط لأخذت منك قهرا. شو الكلام ده كان بقى سيدنا أبو ذر زي الناس الاشتراكيين ولا الناس اللي هم ما بيحبوش يطلعوا ولا الرأسماليين دول يحبوش سيدنا أبو ذر. ليه يحبوش؟ لأنه هو فضحهم وقال كلام يعني مهم. عجبت لمن لا يجد قوتا كيف لا يخرج على الناس شاهرا سيفا. أنا استعجب لإنسان مش لاقي ياكل وإزاي قاعد ما بيطالبش إيه ده ويشاكل هؤلاء الأغنياء اللي هم تركوه يموتوا جوعا. زي سيدنا النبي الحديث الصحيحين بخاري ومسلم عن سيدنا أبو هريرة فجأة لقى النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في ظل الكعبة وهو يقول هم الأخسرون ورب الكعبة، هم الأخسرون ورب الكعبة. سيدنا النبي بيقول الكلام ده ومين اللي داخل؟ سيدنا أبو هريرة. سيدنا أبو هريرة خاف لا يكون الكلام إيه؟ موجه ليه. وبعدين ده بيقول هم الأخسرون ورب الكعبة وبيحلف. فارتعب سيدنا أبو ذر وقال فداك أبي وأمي. من هم يا رسول الله؟ أنا منهم؟ تقصد لي؟ نزل في شيء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم شوف بقى الأخسرون قال مين؟ قال هم الأكثرون أموالا، اللي عندهم فلوس كتير. شوف بقى إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وشماله. إلا اللي هيجيب يمينه وشمال. شوفوا الكلام النبي، من قال هكذا وهكذا وهكذا وهكذا. يعني ايه بقى الأربعة وهكذا دول؟ عن يمين وعن شمال ومن أمامي ومن خلف. يعني ايه؟ يعني في كل وجوه البر يطلع. تقول لي زكاة، يا الزكاة هتكفي ايه؟ زكاة يعني سبحان الله كان الشيخ الشعراوي رد جميل في الحته دي. واحد يقول له الله ولا انت مش عارف من الزكاه؟ قال له يعني الزكاه دي هتعمل ايه ولا ايه؟ لما كل واحد يقول لك تنفع تطلع من الزكاه، هي الزكاه دي هتعمل ايه ولا ايه؟ ده 2.5%. ده على 1025 هتطلع لي بقى ايه؟ يعني كل حاجه تحطها من الزكاه. يا اخي ما في حاجه ثانيه. يا سبحان الله ما في حاجه ثانيه غير الزكاه دي. ولكن سبحان الله قال لك وشوف النبي صلى الله عليه وسلم في اخر الحديث يقول لك ايه؟ وقليل ما هم. يا الله ودول شويه قليل. اللي هيعمل كده قله. المصيبه ان الامام النووي في صحيح مسلم حط الحديث ده تحت ترجمه تخوف. قال ايه؟ باب مانع الزكاه. ورأيه ان ده في الزكاه ودي تبقى مصيبه. وقليل ما هم انهم يكونوا مانع الزكاه. يعني لو قليل ما هم في مانع الزكاه تبقى مصيبه. ولذلك يعني انا ارى لا ان الحديث ده مش في مانع الزكاه. صدق. وان كان فيها ذكر للزكاه يعني برضه، ولكن تبقى مصيبه. لان ده كلام النبي. لو قال وقليل ما هم يبقى معنى كده ان اللي بيطلع الزكاه من امه الحبيب منهم قليلين، وتبقى دي مصيبه المصائب. اذا كان اللي بيطلع الزكاه قليل فما بالك بقى اللي ما بيطلعش الصدقه. صلى الله على سيدنا النبي. طبعا ختم ربنا والموفون بعهدهم اذا عاهدوا. طبعا الوفاء بالعهود في القول وكل شيء. والصابرين بقى في البأساء في الشده والضراء والمرض. سيدنا ايوب مسني الضر فهو المرض اللي بيصبر ده طبعا كما قال النبي ايوب عبد ابتليته ببلاء في فراشه فلم يشكني الى عوادي أبدلته لحما خيرا من لحمه ودما
خيرا من دم. فقالوا يا رسول الله ايه اللحم اللي احسن من اللحم ده؟ قال لحم لم يذنب. الله. طب وايه الدم اللي احسن من الدم؟ الدم لم يذنب. يعني ربنا لما بيبتليك كأنه عمل لك تغيير دم وتغيير لحم. اللحم هيبقى نظيف، لان اللحم الاولاني اللي قبل المرض ده اعزك الله ده بقى لحم معفن من كثره المعاصي. اللحم ايه؟ انتن وتعفن. لما ربنا يجيب لك شويه مرض يقوم ايه؟ يطهره وينظفه. يقوم ربنا يختم الايه اولئك. خد بالك من بقى اشاره الى الموصوفين بكل هذه الاوصاف ال 16 هم الذين صدقوا واولئك هم المتقون. ايه السؤال؟ لو فعل واحده من هذه الاوصاف وترك الباقي هل يطلق عليه صدق والمتقون؟ لا. هل يطلق عليه لفظ البر؟ لا. يبقى حتى تكون بارا البر من فعل هذه ال16 ايه؟ قاعده. قال العلماء لا من صلى. اللي الصلاه اللي مدوخينا فيها دي تيجي قبل الصلاه ب5 دقائق و10 دقائق وليل نهار في المسجد. لا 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 مش تفرق معنا دي. فليس البر ان تولوا وجوهكم. مش البر الصلاه يعني لوحده، ولكن مع الصلاه في 15 قاعده. هتجيب ال16 تبقى انت راجل محترم. مش هتجيب ال16 يبقى دور لك بقى على وصف تاني يليق بالوصف بتاعه. زي بعض العلماء متشائم شويه او زعلان او يبدو ان الوضع بيزعله. قال والبر من خصال الانبياء. يا الله ريح نفسك. قال لما يدور على الناس اللي قدامه وبيسمعوا منه الكلام مش لاقي حاجه حتى الصلاه والله لا ينفع. فقال بقى ايه؟ البر اريح نفسي بقى. البر من خصال الايه؟ الانبياء. يعني شو الادب بتاع العالم؟ يعني اللي قدامي مالهم؟ خالص. تمام. ولكن بعض العلماء قالوا طبعا لا، هو يعني ليس بمستبعد ان يكون في الامه من هو موصوف بالبر. ممكن يلاقي واحد من اللي قاعدين دول أو 5 أو 10 إن شاء الله يكون موصوف بالإيه؟ بالبر. ثم ماذا؟ هذا ما سنعرف إن شاء الله غدا. أقول قولي هذا واستغفر الله لكم. والله أسأل أن ينفعنا بما سمعنا، يجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا يوم القيامة، وأن يجعلكم من الأبرار المتقين الصادقين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم ومعذرة على الإطالة.